واحسنت ملا محمد. قبل لا نحكي على ملا محمد، نعم، طبعا احنا اللي ألمنا اكثر انه احنا راح نفارق هاي الوجوه. الله يبارك هاي فيك. اللمة والجو اللي كنا عايشين بيه. طبعا هاي شوف صح من هناك فاقد، حتى ما يخليك تكمل كلمتك، ما يخليك تكمل كلمتك. هاي كنا نسجلوهن عليه اذا كنا بالتصوير طبعا. يعني كذلك هاي الايام نحن. وهاي اللمة نحن كذلك. وهاي القعدة الحلوة. فاقد لا تصيح من ورا، لو تجي تقعد حالك حال العالم لو تصيح. خلينا نكمل، خلينا نحكي. او هذا شيء العان القلب. طبعا هذا اللي مرضنا. انا بس شغله واحدة راح ارتاح من عته، راح ارتاح من فاقد. بس انت إي. ملا جليل حلاقه صالح اليوم. فاقد بروح جده، خلينا نكمل. إي. هاي الله كلهن ما ينقطعن، كلهن الله ممنوع يساعد القطع. قلبك يا دكتور. اذن كلهن ما فدوه فدوه. لا عم ابو محسن. الله يكون. انت حتى تعرف معاناتي ويا فاقد شني. سلام الله. يعني حتى تعرف معاناتي ويا فاقد شني. نعم، هسه لا هو حجي. قاعد مثل البشر، جاي قاعد هنا ويسولف هو ورا الكاميرات، اقعد هنا مثل البشر. ما شاء الله. يسولف. سووا صلوات، سووا صلوات. على محمد. ده حط سماعتك عادي لاول مرة. هو ابو محمد منطيك شو اسمه مجال هواي ثامر امان المندي. امان امان عند الليلة، الليلة امان عند ابو اي حجينا ابو مريم. انت ما شايفه؟ لا. ما شايفه عمي. شوف هاي حتى اللجنة ما حد شايفه، كل شيء ما بيك، اصحى مني والله مريض الصيام تعبني. اي كلش تعبك الصيام. نعم. اي ف حييها. صح هي جزء الجمهور. قطعوا له صوته ابويا، قطعوا له صوته، ترى يشوش علينا. صح الجمهور والله ما خلاها الحلقة تمشي. استمتع بهاي الحلقات. احنا استمتعنا اكثر بداخل رغم التعب والجهد والتصوير يوميا 12 ساعة نصور وندخل الابتسامة على وجوه مشاهدينا الكرام. والله يساعد قلب امك عليك يا فاقد. انا ما عندي شيء بس اقول العلوية الله يساعد قلبها عليك. زين حجينا حتى لا نطيل عليك، إيه. بس سؤال اخير، اكثر واحد شلع قلبك غير سيد فاقد بهذه المسابقة؟ يا علي الحسين ما الفاطمي. شالع قلبه. علي الفاطمي. علي الفاطمي. علي الفاطمي. الله عليك، الله يعني عليك. علي الفاطمي. القلوب شواهد حجي. عمي هو اللي يشلع القلب، شالع قلبه قلب الوادم هاي كلها قاعد 12 ساعة. الشرطي 3 ساعات، الشرطي لازم ما جبت 3 ساعات يتعب. 12 ساعة وادم شياب كلها تعبانة. ياهم الشياب. الناس شاشين ابو غايب شاب، إيه لا ابو شاب. بشير، ابو محسن طالع عريس. يا اليوم ابو محسن بالله طالع اليوم غير. بس اليوم، بس اليوم. البروفيسور خطيه مخلص عمره ببيروت كله على رواء، جاب التعب قاعد هنا 12 ساعة يوميا 12 ساعة. خلينا زين ابو زكريا، اكيد عندك ويد تحكيم ويا لجنة التحكيم، خصوصا لجنة الخبراء اكيد ما عندك شيء وياهم. ايه. ويا من اكثر واحد شلع قلبك، انت حسيت بنفسك شلعت قلبه؟ بين ثامر الوندي. والله هم يقولون من حبك لا شاك. انا استاذ ثامر له فد خصوصية يعني حقيقة في قلبي، ولذلك كنت الاشيه هواية. هو شالع قلبه وقلب كل الحكام طبعا، وانا دافع عنه واقدم الاعذار وهو ما راضي علي. شو هسه هو ما مقتنع بجوابك، جاي قح. عنده جواب من تروح له. تفضل استاذ.